طيب بص، مبدئيا كده بق القهوة ده هو ده اللي انا بشربه كل يوم. ليه بقى انا بعمل شوية دول؟ مش بمزاجي والله، وغصب عني. يعني انا كل مرة اجي اعمل القهوة بلاقيها بتفور. مش عارفة، بدخل في فجوة زمنية، مش عارفة ايه اللي بيجرى بجد. بس هو ده اللي بيجرى ساعتها، انه بحطها واقول مش هتحرك من قدامها. كل مرة اقول مش هتحرك من قدامها، يا دوبك اعمل كده بس، كده الاقيها فاضت يعني. بجد الموضوع عامل لي بانيك كده، اللي هو مش فاهمه في ايه. مش هعمل قهوه تاني يا جماعه، خلاص شكرا. كمان نسيت اقول لكم ان انا لما بعمل قهوه ليا هو ده اللي بيحصل لي، لكن لما بعمل قهوه لاحمد او لاي حد تاني عيني ما بتعرفش تعمل كده. يعني اللي هو بعرفش، يعني اللي هو هزعل جامد. فالقهوه بتاعتي الوحيده اللي بيحصل فيها كده. اي حد تاني القهوه بتطلع زي الفل وبوش وزي القمر يعني.